كما قلت لكم البنات، جاو ما شاء الله هاد les tartelettes بالجبن او الفروماج، جاو ما شاء الله صراحه. مع قبل وجدناهم في قبل المغرب، ولكن ما قدرتش نقول لكم حتى شي حاجة حتى بديت ندير المونتاج لهذا المقطع هذا، وقلت غادي نقول لكم يعني كي جاو دايرين. جاو صراحة ما شاء الله، بحال يعني نقول لكم مقبلات، جاو ما شاء الله تقدميهم مع شي حاجه مالحه، جاو ولا اروع. ونتمنى ان شاء الله البنات تتبعوا معايا الفيديو من الاول حتى التالي باش تعرفوا الطريقة وفي نفس الوقت المقادير. الله تكونوا مزيانين ونلقاكم هذا الفيديو بصحة جيدة ان شاء الله يا رب. غادي كما كتشوفوا عاود الاخت ديالي فاطمة هي اللي غادي توجد لنا بحال واحد les tartelettes، هما كيكونوا بحال مقبلات مالحين. المهم هادو هما، نوري معكم وحده بحال les quiches، ولكن هادو les tartelettes. هادو تقدري ديرهم بحاجة حلوة ولا تقدري ديرهم بحاجة مالحه. المهم راه عندنا هنا جوج باكيات، وكل يعني راه مدوبلين، فيهم ال double. المهم كتحتاج هنايا الملحه، الابزار، واش هذا الزعتر. عندنا هذا تقدروا ديروها هاد الجبن ولا داك فيلادلفيا. عندنا القزبور، ماشي قزبر، هذا معدنوس، وهذا les ciboulettes. les ciboulettes. وغادي نحتاجوا واحد دانون ياغورت طبيعي. وهنايا كانت دارت واحد المقيله، دارت واحد البصيله وشحراتها، داكشي علاش غير بالزيت ويعني والبصيله حتى شحراتها كما كتشوفوا بحال هكا، باش ما نطولش حنا عليكم الفيديو. دابا ان شاء الله كتخليها حتى كتبرد، عاد غادي باش نعمروا هادو باش ما يضيعوش لينا. الملحة والبزار. صافي، وكنحتاجوا غير الملحة والابزار وشوية الزعتر، صاي. المهم باش غادي تبداي، غتبداي لنا بالفروماج. سير سفيان. سير ولدي ليه، سير سير، ماما كتصور فيديو. اول مرحلة كتبدي دير داك الفروماج ديال العلاب، المهم النوعية اللي تحب خاطركم ديروها. تكفي هذيك ولا تزيدي؟ نزيد وحده. ها وحده كاملة. بحال دابا يعني دارت قابصه ونص، حنايا في هاد العبارة هذا درنا قابصه ونص. هي الصراحة غير وحده كاع يديروا، ولكن عاود هذيك راها بزاف. لا وحده ونص. الا بقى ناكلوه بالخبز ياك، حتى حاجة ما تضيع. صافي كدير واحد العلبة نتاع ياغورت طبيعي، اي نوع زعما اللي متواجد عندهم في الدار، oui المهم يكون مسوس. غادي دير ال ciboulette. ال ciboulette. معدنوس، غادي دير شوية ديال الابزار، نص معلقه صغيرة، نص معلقه صغيرة، نص معلقه زعتر، نص معلقه ديال الزعتر. كتشريو هكا. الملح على حسب الذوق. الملحة حسب الذوق. طحنت حيت الفرماج مالح. دابا حيت تبرد لنا البصله حتى هي غادي نزيدوها. دابا حتى تبرد البنات البصله عاد غادي نزيدوها، يعني نخلطوا الجميع. بردات لينا البصله، كتخلطها مع الخليط نتاع الفروماج. صوفيا ماما كرا دير فيديو ياك. صافي كتحرك الخليط. صراحة هاد المقبلات البنات كيكونوا زوينين، يعني تخلطي هكا واحد البلاطو ماشي غير هذا، يعني كتخلطي يجي الصراحة يجي زوين كما يكونوا عند الضياف. يلا غادي نخلطو ونرجع معاكم. هي بدات كتعمر لينا دوك les tartelettes، صراحة كيجيو منيضر واعرين كما كتشوفوا معايا. مازال غادي دير لهم داك ال ciboulette ياكي، ciboulette. ودير لهم الزيتونه وفي décoration. وانتم على حسب، كاين اللي كيبغي يدير فيه الكروفيت بحال هذا البنات، ولا ديروا فيهم ال surimi، ولا المهم على حسب. saumon. saumon، المهم اللي حب خاطركم، اللي متوفر عندكم. حنا في الساعة راه ما متوفرش، اللي متوفر غادي نديروه. كاين ال surimi ولكن ما بغاوش يديروه، ما بغاوش يعني يديروا ديك النسمه ديال الحوت. صافي البنات، كما شفتوا يعني راه مشات على الطريقة هادو، كتعمر يعني دوك les tartelettes وحتى كتساليهم، وعاود كديروا على حسب ال finition كما قلت لكم في الاول، كما بغيتو الحاجة اللي حب خاطركم نتوما باش ديروا ال finition، يعني حسب الرغبة وداكشي اللي متوفر عندك في المنزل ديالك. ونتمنى ان شاء الله البنات يعجبكم هذا الفيديو. الا عجبكم هذا الفيديو ما تبخلوش عليا بال like، ونتمنى ان شاء الله تبارطاجيو مع احبابكم والاصدقاء، والى فيديو قادم ان شاء الله، بالصحة والراحه.